تعالوا كده نجرب بعد دقيقة. المفروض المسدس سخن ونشوف ضغط المشبك. مفيش اي انزلاق وبدأ يخرج معانا اهو الشمع عادي جدا. طبعا نتيجة ممتازة وقعدنا استخدام المسدس. اهلا بيكم. فيديو النهاردة فيديو مهم كالعادة ولكن مختلف. مش هنتكلم النهاردة في الالكترونيات، هنعمل فاصل وهنتكلم عن مشكلة في المسدس الشمع، مشكلة كلنا بنقابلها ومفيش له صيانة وبالتالي هنشتري واحد جديد، فأسعاره بقت غالية وخصوصا الأنواع الأصلية منه. فهنشوف النهاردة مشكلة شائعة جدا عند ناس كتير وهنحلها ازاي بكل بساطة. يعني اي حد عنده مسدس شمع هينفذ الحل ده ويحل المشكلة بكل بساطة. تابعونا بعد الفاصل. المشكلة اللي معانا وبتقابل كتير من أصدقائنا إنك تكون شغال بمسدس الشمع وتلاحظ إن مشبك اليد بيفوت، اللي بيمسك صباع الشمع وبيضغط عليه بالشكل ده، وبالتالي أحيانا يفوت وأحيانا يمسك معاك، والموضوع ده بيكون مرهق وخصوصا لما تكون مركز في شغلك زي ما حضراتكم شايفين. يعني مرة يشتغل ويضغط ومرة يفوت، وبالتالي ده بيخليك مش مركز في شغلك وبيعطلك كتير. فهنشوف النهاردة حل بسيط. اولا هنخرج صباع الشمع ده، هو لازق من جوه هنا، فهنقصه عشان نقدر نعمل تعديلنا. شلنا صباع الشمع وتعالوا مع بعض نشوف سبب المشكلة دي. زي ما حضراتكم شايفين في جزء مع الضغط بيعلى ويحكم الضغط على صباع الشمع ويسحبه لقدام عشان يخرج معانا منصهر من فوهة المسدس، وبالتالي الجزء ده بيحدث تآكل في بعض المحاور داخل المسدس مع الاستخدام، وبالتالي بيكون في بوش فما بيحكمش الضغط على صباع الشمع وخصوصا في الوضع المائل اللي بالشكل ده. طيب النقطة التانية ان في بعض انواع الشمع بيكون قطرها صغير، وبالتالي الفتحة دي بتكون واسعة بالنسبة لصباع الشمع، وهنا بتكون المشكلة مش في المسدس نفسه ولكن المشكلة في نوع الشمع اللي انت بتستخدمه. طيب احنا النهاردة معانا المسدس ده شغال معايا يعني من فترة في حدود 4 سنين او 5 سنين. كان فصل باور وصلحته، الهيتر ما كانش بيسخن، فالمشكلة النهاردة في الجزء الخلفي ده. هنعمل ايه؟ لو عندك مسدس شمع تاني او ما عندك مكوة لحام، انا هستخدم مكوة لحام لان اغلبنا هيكون عنده مسدس شمع واحد فقط، وممكن يكون عنده مكوة لحام او اي شيء سخن ممكن تسخن مسمار بدل استخدام مكوة اللحام. هنعمل ايه؟ هنجيب قطعة من الشمع بالشكل ده وهنيجي على الجزء اللي فيه المشبك الخاص بصباع الشمع وهنضع قطعة الشمع دي عليه، بس طبعا تكون قطعة شمع صغيرة، يعني ممكن نصغر قطعة الشمع دي قطعة صغيرة جدا في حدود 2-3 ملي علشان متلحمش الأجزاء المتحركة مع بعض، وهنضعها على الجزء اللي بيضغط على صباع الشمع بالشكل ده. قطعة صغيرة وفي المكان المتحرك فقط، وبمكوة اللحام من الجهة التانية من الخلف من هنا كده اهي قطعة الشمع، وهنبدأ بالمكوة نصهر قطعة الشمع على أسنان المشبك، وده هيعمل التصاق جيد ومحكم ما بين صباع الشمع والمشبك السفلي. طبعا احنا هنعمل طبقة رقيقة جدا علشان ما نأثرش على حجم المشبك بالشكل ده. شايفين حضراتكم من هنا كده مزودناش حجم المشبك عشان يكون في مسافة تسمح بدخول صباع الشمع.
فقط عملنا طبقة من الشمع على الجزء المتحرك اهو. الجزء المتحرك وشغال عادي بيطلع اهو معانا، ولكن فقط عملنا جزء يمنع انزلاق صباع الشمع فقط. وهي دي الفكرة الرئيسية لموضوعنا، لأنه خصوصا في فصل الشتاء بيكون الشمع جاف وصلب، وبالتالي بيكون فيه سهولة في انزلاق المشبك عن صباع الشمع، وبتحصل المشكلة دي أكتر من الصيف. في الصيف صباع الشمع بيكون مرن، وبالتالي ممكن يشتغل معاك المسدس كويس. هنستنى يجف تماما الشمع اللي حطيناه على المشبك ده، لازم ننتظر فترة كويسة يجف تماما، او ممكن بمنديل مية، بس طبعا تكون فاصل الفيشة، والمنديل يكون فيه قليل من الماء فقط عشان ما ينزلش مية داخل المسدس وتعمل صعق كهربي. هنشوف مع بعض كده لسه الجو حر. تعالوا نشوف كده مع بعض. صباع الشمع بيمر طبيعي من الفتحة بتاعته، وتعالوا مع بعض نشوف هل الضغط هيكون محكم ولا لا. في نفس الوضع اهو، مفيش اي انزلاق للمشبك في كل الاتجاهات اهو. تمام، اذا المسدس رجع يشتغل معانا طبيعي جدا. هنشغل المسدس ونشوف. تعالوا كده نجرب بعد دقيقة. المفروض المسدس سخن، ونشوف ضغط المشبك. مفيش اي انزلاق، وبدأ يخرج معانا اهو الشمع عادي جدا. جرب تاني، مفيش اي انزلاق نهائي. طبعا نتيجة ممتازة، وقعدنا استخدام المسدس في نفس الوقت، ما كلفتناش حاجة ولا وقت ولا مجهود ولا فنيات اهو. مفيش اي انزلاق في اي اتجاه. قطعة الشمع اللي وضعناها دي احكمت الضغط على صباع الشمع. واتمنى فكرتنا تكون عجبتكم، وكل اللي استفاد يدعمنا بلايك، وقولوا لي في التعليقات في حد متضايق من ان احنا فصلنا عن الالكترونيات النهارده ولا لا. ولو عجبتك الفكره، اي مشكله تقابلنا في العدد والادوات اللي بنستخدمها نعرضها برضو، اكتب لي في التعليقات. وفي الاول وفي الاخر دي مشكله في المسدس الخاص بيا، فحبيت اشارككم الحل البسيط ده. ونلتقي في فيديو جديد ومعلومه جديده ان شاء الله. سلام.